الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة سيد الأيام ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه، وهو الذي فرض صلاة الجمعة بقوله تعالى: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إنما يريد الله أن يذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا مدينة العلم وأبو بكر أساسها وعمر جدارها وعثمان سقفها وعلي بابها. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فاطمة السيدة نساء أهل الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الحسن والحسين هما سيدا شباب أهل الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والله لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالخواتيم. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم واجعلنا منهم.
واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم ولا تجعلنا منهم. تعالوا عباد الله، رحمني ورحمكم الله يا الله، رحمني ورحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. दीन की बात फैलाना जारिया है, सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर जज़ाकल्लाह।